السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. خوتي خواتاتي، معكم ايوس. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الحلقه مخصصه على البرودكسيون ايكريت، كيفاش تكتب واحد اكسبرسيون ايكريت برودكسيون ايكريت اللي غادي يجيب لك النقاط باقل مجهود وباقل يعني كاباسيتي، باقل مقدره لانغويستيك لغويه. اذا اول حاجه درتها هي اني مشيت قلبت على بعض الامتحانات الجهويه السابقه، قلبت على تاع 2015 جيت وادي الذهب لكويره، وعندي هنا جهات اخرين غادي نديرهم بوحدهم. هذا الفيديو غادي نشوف فيه هذا بالضبط، وغادي نقدر نيشان تاع لا برودكسيون ايكريت، وهو تاع évidemment تاع Antigone. Au sujet, voit le présent, corrige, rééduque et aide le prisonnier à commencer une nouvelle vue. Partagez-vous cette opinion, justifiez-vous votre point de vue en vous appuyant sur des arguments et des exemples pertinents. Je vais dérouler copier-coller. Voilà. Alors, أول مرحلة من أنك تدير واحد الإنشاء اللي غادي يجيب لك النقاط évidemment، لأن كيتنقط على 10 وعاد البقية تاع الامتحان كيتنقط حتى هو على 10. راه 50% ديال لا نوت ديال لا فوي ولا ديال لا ماتيير راه هي برودكسيون ايكريت. سي تري امبورطون، والناس كيتسحب لهم باللي خصك تكون ان جيني باش تجيب النقطه مزيانه في الفرونسي، اي سي فو. اول حاجه خصك ديرها في هذا الشيء انك تقرا ايفيدامون السوجي، تقرا الموضوع وتحاول تفهمه. هنا اش قال لك؟ لا بريزون كوريج rééduque et aide le prisonnier à commencer une nouvelle vue. Partagez-vous cette opinion. Justifiez votre point de vue en vous appuyant sur des arguments et des exemples pertinents. قال لك هنا لا بريزون هو سجن. لا بريزون كيصحح rééduque. دابا rééduque تقدر تجيك انت شويه بيزار. الا فكرتي فيها حاول انك ديما تقسم الكلمه اللي جاتك قاصحه في موضوع بحال هذا، حاول تقسمها غي و ايدوك. الا حيدتي هاد غي غتبان لك ايدوك جات مع ليدوكاسيون، يعني كيقول لك هنا بلي لا بريزون كيعاود يعلم اد وكيعاون لو بريزونيي المسجون باش انه يعاود حياه جديده ويعاود يبني حياه جديده. هل انت موافق مع هذه الفكره ولا لا؟ ويعني جوستيفي فوتر بوين دو في مع استعمال نظام الحجج. فاول حاجه غادي نديروها والحاجه اللي خصك ديما ديرها، حاول تاخذ بحال شي منهجيه. هي ان سيغتان جو با ايكريغ كوم سا. هي سيغتان جون بونس كو، هادي ديما كنبدا بها انا شخصيا. سيغتان جون بونس كو، ودابا قدامها غادي دير لا تيز، غادي دير الاطروحه، غادي دير المشكله اللي عندك انت هنايا. المشكله اللي تبدا سامبلومون من السوجي. الا عجبك انت دابا الحال سير السوجي ونقلو هاد القضيه دابا دابا تاع لا بريزون كوريج، غادي نقلها ندير لها كوبيي ونحطها ليه هنا. بونسكو بلا ما تكونش فاصله ونحطها ليه هنا. غير كان من الافضل انك تقيسها، انك تقيس لا تيز، ما ديرهاش لي فوتوكوبي باش تبين ليه باللي انت راك ماشي غنقل. مثلا هاد كوريج غندير لها انا اميلوار، اوكي اميلوار مثلا يحسن. وهذا رييدوك غنحيدها كاع. اميلوار aide le prisonnier à commencer une nouvelle vie. يلا هاني بديت في جوج السطوره تاعي الاولين. غادي ندير فاصله وندير دوطخ ولا ندير ميم نديرو دوطخ. باغ كونتخ فوا قلنا لنا بونس نديرو كخوا كاين الافعال تاع بونس كخوا ولا فوا، تقدر تقيسهم تختار فيهم وحده. خصنا نكتبهم لك. il يعني لي جون فوا ولا il نديرها في نفس السطر. الوغ il voit ou là il croit ou là il pense. يعني certains gens croient ou là pensent ou là voient. اختار مثلا اللي بيتي. هنا دابا مثلا هنا croit. par contre d'autres par contre croient que. ودابا قدامها غنلون هذه بالأحمر، سمحوا لي باش تبان لكم. فوالا هذه لا تاز الاولى. دابا غادي ندير النقيض تاع هذه الاطروحه. الا اعتبرنا مثلا بلي ان هذه بالاحمر اشارتها موجبه، فبالتالي هذه اللي غتكون قدام هذه الجمله هذه غادي تكون اشارتها سالبه. خصني نقول حاجه اللي نقيض الاطروحه اللي قدمت لنا في الاول. هضرت هنايا قلت ان السجن كيعاون الناس، فهنايا خصني نقول ان السجن ما كيعاونش الناس. نديرو مثلا par contre d'autres gens croient que la prison torture les gens et détruit حاجه تكون سامبل leur vie. فوالا قلت لي هنايا مثلا بعض الناس par contre croient كو السجن كيدب الناس وكيدمر الحياه تاعهم. جمله سامبل، جمله سهله. هذا الشيء اللي مطلوب منك دير في الامتحان ماشي بزاف. اللون هذه بالزرق زعما راه هذه موجبه وهذه سالبه، خصهم يكون نقيض لان الحمر كيبان لنا بحال هو النقيض الازرق. الخطوه الثالثه اللي خصك دير في المقدمه تاعك هو تطرح السؤال، تطرح الاشكاليه بحال في شي انشاء فلسفي، مقال فلسفي ملي كنكتبوه ديما كنطرحوا الاشكاليات في التحت. الاسئله كنطرحهم في التحت. نفس الحاجه كيفاش كنطرح انا السؤال كنطرحوه بكومون، كنبدا ديما كومون بوتون. هادشي باش كنبدا كومون بوتون. انت تقدر تبدا بشي سؤال اخر مثلا كيل سون
ولا بوركوا تقدر تبدا بهم. ولكن بالنسبه لي كنبدا بهذا، تقدر تبدا باللي بيتي اللي جاك انت سامبل. انا كنحاول يعني داك الباب اللي كيحفظ اللي ضعيف بزاف اللي في لا لونغ وكيقلبها مي يحارب الصفر في المقال. جو بونس كو هذه تكون احسن لك طريقه ليك. كنعرض عليك تجربتي. الو انا كندير كومون بوتون وعاد قدامها كدير الاشكاليه. حاجه تكون سامبل. الاشكاليه غادي تهزها من الاخر ثاني، كلشي كتهزو من السوجي، ما كتجيش من راسك. كومون بوتون مثلا خذ هذه، يلاه خذها ولصقها ليه هنا. كومون بوتون aider le prisonnier à commencer une nouvelle vie. ها هي وغيطرح فيها بزاف النقط. Certains gens pensent que la prison amélioire aide le prisonnier à commencer une nouvelle vie. D'autres par contre croient que la prison torture les gens et détruit leur vie. Comment peut-on aider le prisonnier à commencer une nouvelle vie؟ هنا جبتي مع 3 بوان تاعك 4 نقط في المقال الفلسفي، كيعطي 4 نقط. الا كانت نفس الحاجه 4 نقط جبتيها، 4 نقط في الانتروداكسيون و4 نقط في الخاتمه. ما نظنش بلي 4 نقط، ولكن غير الا كانت 2 نقط في المقدمه وكانت 2 نقط في الخاتمه 4 نقط، 4 على 10. وتجيب شي نقيطات شي 3 بوان تجيبها في العرض، ولا غير جيب 2 راه جبتي 6 على 10. هذه ما كتسماش باقي محاربه الصفر، راه فتيها ليه، فتي محاربه الصفر ليه. هذه هي الانتروداكسيون. نعاودها كتبدا بهذه كتحفظ هذه. سيغتان جون بونس كو حفظ كيفاش تكتبها وحفظ كيفاش يعني حفظها وخلاص. وهذه كتجبدها منين؟ كتجبدها من السوجي، كتقلب على الفكره بحال الا غتلخص داك السوجي غتلخصو وكتحطو هنا. قبل هاد بارطاجيفو سيت اوبينيون. انا ديما كيسولوك هاد بارطاجيفو سيت اوبينيون، نطلو مثلا هنايا بارطاجي êtes-vous d'accord. شتي êtes-vous d'accord. وهذا مثلا هذا ما كيبانش بزاف. بونسيفو يعني ديما كيطرحوا عليك داك السؤال. انت قبل ما يطرحوا عليك داك السؤال شوف اللي قبلو هو اللي كيهمنا. كيكون بيناتهم واحد النقطه اللي قبلو هو اللي كيهمنا، كتحاول تلخصو وكتحطو هنا. وعاد كتحفظ هذه ثاني دوطخ باغ كونتر كوا كو، وكدير النقيط تاع هنايا وكطرح السؤال تاعك على شكلات كومون بوتون. دابا العرض السيدي هو فين غتحط لي زارغيمون تاعك. كتبدا بواحد الترتيب منطقي. انا كنبدا دابور واش بغيت ندوي على لا تيز اللي الحمراء هنا بلي السجن كيعاون الناس يبداو الحياه تاعهم وكيصححهم، ولا بغيت ندوي على لا تيز الثانيه الحجه الثانيه اللي بالزرق، واش يعني ان السجن كيعذب الناس وكيدمر حياتهم. صور راسك بالعربيه ماشي بالفرنسي. المشكل اللي كنديرو حنايا مشكل مكسي بزاف، واننا ملي كندخلوا الامتحان تاع الفرنسي تاع اللغه الفرنسيه كنفكروا في الفرنسي. فحنايا في حياتنا كامله كنا كنفكروا بالعربيه، وعاد كتجي في الفرنسي كنحولوه كنقولوا ليه بقى فكر لي انت بالفرنسي. لا، فكر بالعربيه وعاد شوف واش عندك بالفرنسي ولا لا. الا ما كانش عندك بدل الفكره. اوكي الوغ دابا غتصور راسك فين نقدر نعطي، فين عندي افكار كثر، واش في الموضوع الاول ولا الموضوع الثاني، واختارها انت وخذو. لان كاينه واحد الطريقه اخرى هو انك تكتب عليهم بجوج، تكتب على الاول والثاني. حنا بغينا دابا نسلكو بين حنايا 7 على 10 8 على 10 6 على 10. هادشي اللي بغينا. اوكي غتختار وحده فيهم. كون كنت انا بلاصتك زعما غادي ناخذ الاول. الاول هو بوزيتيف. ديما حاول تاخذ البوزيتيف، ديما حاول تاخذ ديك الشمس تشرق في النهار الساطع والنهار جميل والطيور تزقزق وداكشي. ما تحاولش تاخذ الكوتي اللي خايب، لان في رمضان بنادم مرمضن وكلشي وانت تجي تزيد عليه يضرب لك على ورقتك وتروح انت في والو. الوغ d'abord les partisans du premier opinion justifient leur choix par plusieurs arguments. Alors, d'abord, pardon. D'abord, هذه كتحفظها ثاني. وهنا غدير نخليو واحد الخوانه argument واحد. اوكي اكزامبل تحتها اكزامبل واحد. كيفاش غتربط بيناتهم؟ باغ اكزامبل اوكي تربط بيناتهم باغ اكزامبل. عاد تجي غدير ensuite صافي كوا غندير كامصا باش يبان هادشي. ensuite نفس الحاجه pardon argument 2 on peut citer comme exemple. وعاد تحتها غدير exemple 2. enfin et puis غتقول enfin دايما فاصله هنا دايما، وغادير هنا argument 3 par exemple بحال par exemple et puis exemple
exemple 3. Et enfin, غادير exemple 3. هاد لي زيكزامبل وهاد لي زارغيمون غنعطيهم لكم من بعد، vous inquiétez pas ما تخافوش، غنعطيهم لكم من بعد وغادي نفصلهم واحد بواحد بين ما انا كنجاوب وكنكتب على شي نماذج تاع الجهوي. دابا اللي كيهمنا حنايا هو لو بلون، النموذج، كيفاش تكتب اكثر من اش تكتب، كيفاش تكتب واش اكثر من اش تكتب. اوكي الوغ باش في الاخر غادير pour conclure on peut dire que، وهنا غدير لا تيز تاعك، هنا غدير الخلاصه تاع هذا تاع الوسط، الخلاصه تاع هذا. دابا غادي نشوفوا كاع هادشي اللي زدنا حنايا من عندنا، غادي نلونو بالزرق باش ننتقلوا لليكزامبل، باش ننتقلوا نجاوبوا اون فيت على السوجي.